اشترك في القناة وفعل زر الجرس يصلك كل جديد من قناة عزيز. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم عزيز من قناة عزيز. إذا اليوم درت واحد التلخيص ديال كاع لي غولاسيون اللي كاينين في ميكانيك دو بوان بالنسبة للشابيترات 3 الأولين فقط. إذا بالنسبة للشابيتر الأول عندنا أول حاجة ثلاثة ديال المعالم. عندنا معلم كارتيزيان، متجهات الموضع او ام كتكتب على شكل اكس فوا اي زائد ايكغيك فوا جي زائد زد فوا كا. فيكتور فيتاس اللي هي الديريفي ديال فيكتور بوزيسيون كتكتب اكس بوان. اكس بوان هي الاشتقاق ديال اكس ديال هاد اكس بالنسبة للزمن، كنرمزو ليه باكس بوان. اكس بوان فوا اي زائد ايكغيك بوان فوا جي زائد زد بوان فوا كا. نفس الشيء بالنسبة للاكسليراسيون. الاكسليراسيون هي الديريفي ديال الفيتاس x دو بوان y دو بوان z دو بوان. وهنا تلقاو نفس الشيء كا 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 جي جي جي. وهنا اي اي اللي كتبدل هو x بوان x دو بوان. x دو بوان هي المشتقة الثانية ديال x بالنسبة للزمن. معلم سيلندريك. معلم سيلندريك عندنا او ام كتكتب على شكل غو فوا او غو زائد زد فوا او زد. في هي غو بوان فوا او غو هي الديريفي ديال او ام. هي غو بوان فوا او غو تشتق هادي وعاود تشتق هادي بحال اف فوا جي بخيم. اذا هي غو بوان او غو زائد غو في تيتا بوان و تيتا. هاد تيتا بوان كتشيط لينا حيت كنفرقو كنقوم بالشق ديال او غو بالنسبة لتيتا وكنقوم بالشق تيتا بالنسبة للزمن. اذا كتولي لينا تيتا بوان فوا او تيتا. تيتا بوان فوا او تيتا هي الشق ديال او غو بالنسبة للزمن زائد زي بوان فوا او زد. او زد مشتقيناش حيت هو كونستانت. و لاكسيليراسيون هي الديريفي ديال لا فيتيس. تعاودو ديريفيو هادي مرة أخرى وغتلقاو لاكسيليراسيون. عندك كملاحظة غو هي لا غاسين ديال اكس كاري بلس y كاري. وعندك تيتا، هاد تيتا هي طونجونت موان زان ديال y على اكس. هادشي هاد y و اكس و y مهم راه هما ديال معلم كارتيزيان. داك لي فوق ديال كارتيزيان ديال هادو. وغو و تيتا هما ديال سيلندريك. ثالث معلم وهو معلم سفيريك. بالنسبة للسفيريك عندك او ام هي اغ فوا او ار. اغ فوا او ار هادي ساهلة كاع باش تقدر تميز بيناتهم. هنا عندك فيكتور بوزيسيون في كارتيزيان ثلاثة، فيها ثلاثة المتجهات. هنا فيه غير جوج. معلم سيلندريك فيه غير جوج، وبالنسبة للسفيريك فيه غير وحدة. غير باش زعما تعاونك تعرف كيفاش تكتب فيكتور بوزيسيون. يعني تحت هذيك كارتيزيان تقول فيها ثلاثة متجهات، تحت هذيك سفيريك فيها جوج متجهات، تحت اقصد سيلندريك فيها جوج متجهات، تحت هذيك سفيريك فيها واحد متجهة. باش ما تاكد من الجواب ديالك عندك في هي المشتقة ديال او ام كما العادة، يعني اغ زائد اغ تيتا بوان تيتا. وعندك لاكسيليراسيون هي الديريفي ديالها، تعاود الديريفي هادي فقط، هذا اللي كاين. بالنسبة لاغ هو الغاسين ديال اكس كاري زائد y كاري زائد زد كاري. بالنسبة لفي هي طونجونت موان زين ديال y سور اكس. هي نفسها التيتا اللي هنا، هاد في ديال سفيريك نفسها هي التيتا ديال السيلندريك. دابا معلم فريني. معلم فريني مكانش عندنا فيكتور بوزيسيون، كان عندنا غير فيكتور فيتاس. فيكتور فيتاس كتساوي دي دي اس مشتقة ديال الافصول المنحني في تي و ان و ب هما ديال المتجهات ديال معلم فريني. صافي ها هما ب كتساوي تي فيكتوريال ان. اذا دي دي اس فوا تي هادي. ثانيا عندك لاكسيليراسيون دو ام. لاكسيليراسيون ام هي الديريفي ديال هادي. دابا الديريفي ديال دي اس و تي في نفس الوقت. الديريفي ديال دي اس هي دي في على دي تي. علاش؟ لان دي اس في الاصل هي في، هي الموديل ديال في ديال هادي.
و ندير ديريفيتي غتلقى انها ان في كواري سوغ ار، حيت هذه هي في غضرب فواحد في اخرى ديال اللي كتشد من تي تولي في كواري سوغ ار سي. ار سي هو داك الشعاع المنحني، الشعاع ديال الدائرة اللي كيدوز منها طونجونسيال. اذا المهم هو ديد اس هي جذر ديد اكس هي اكس بوان، ديد اكس هي اكس بوان، ديد اكس او كاري زائد ديد كيلو كاري زائد ديد زد او كاري، يعني احداثيات ديال فيكتور فيتاس هما اكس بوان هي اكس بوان زد بوان، كتحطهم هنا بحال اكس هي زد وكديرهم او كاري بحالهم، يعني نفس الشيء بحال هكا، غير هادو اكس بوان هي بوان زد بوان. عندك ار سي هو في 3 سور الموديل ديال في فيكتوريال لاكسيليراسيون. دابا عندك الموفمون، موفمون ريكتيليني او ام كتساوي اكس او اكس في اكس بوان او اكس يدير اكس. المهم بالنسبه للريكتيليني وهو مستقيم مكيعرفوش، يعني كتبع واحد المستقيم، تبع واحد المتجه فقط ماشي جوج ثلاثه، تقدر تبع حتى جوج، المهم خاص يكون على مستقيم. لاكسيليراسيون باش نقول بان موفمون اكسيليري متسارع خاص الاكسيليراسيون تكون اكبر من الصفر، باش يكون ديكسيليري متباطئ خاص الاكسيليراسيون تكون اصغر من الصفر، باش يكون اونيفورم خاص الاكسيليراسيون تساوي صفر. عندك سيركولير، باش يكون سيركولير خاص او ام اللي كتساوي ا فوا او ار، في كتساوي ا تا بوان تيتا، غاما كتساوي ا تا بوان او تيتا موان ا تا بوان او ار. وماشي كاين في الكور سيركولير يونيفورم، باش يكون سيركولير يونيفورم ديك او ام كتساوي ا في او ار، في كتساوي ا في اوميغا او تيتا، غاما كتساوي ما ا اوميغا او كاري او تيتا. كما كتلاحظوا معايا هنايا ما كنقومش اشتقاق ديال ما قمناش باشتقاق ديال تيتا، هاد اوميغا ما قمناش باشتقاق ديالها هنا، اعتبرناها كونستانت. كتعتبر تيتا كونستانت او لا اوميغا كونستانت، اوميغا باش يكون يونيفورم. يونيفورم يعني السرعه الزاويه خاصها تكون كونستانت، طبعا دي كونستانت اذا نعطيك ما نفسها اللي هنا، غير هذه السيركولير كاين فيها هذا نشطب على هذا غيولي عندك سيركولير يونيفورم. صافي هادشي اللي كاين. ثم دابا عندنا واحد جمع عالي، مثلا نعتبر هذا هو ار زيرو ثابت وهذا ريلاتيف ار. عندك فيكتور فيتاس دو روتاسيون دو ار بارابور ار زيرو، سرعة الدوران ديال هذا بالنسبة لهذا. إذا غاما كنرمزو ليها ب غاما ار ار زيرو هي ان دومي اي فيكتوريال ديال اي سور دي تي بلس جي فيكتوريال ديال جي سور دي تي بلس كا فيكتوريال ديال كا سور دي تي. هي اوميغا دو ار بارابور ار زيرو، هي هذه حسب علاقة شارل، هي اوميغا دو ار دو بارابور ار ان بلس اوميغا دو ار ان بارابور ار زيرو. théorème de dérivation d'un vecteur. دابا خدينا واحد الفيكتور من الاسباس بغينا نلقاو الديريفي ديالها. اذا الديريفي ديالها بالنسبه ل زيرو بين نديروها بالنسبه ل زيرو كتساوي لنا الديريفي ديالها بالنسبه ل زائد لو فيتاس دو روتاسيون دو ار بارابور ا زيرو فيكتوريال سو سيت فيكتور، نعتبروها فيتاس ولا المهم فيكتور. سي في يلي او روبير ار، دابا الا كانت ديك متجهه مرتبطه بروبير ار اللي هو ريلاتيف، فإن دي في سور دي تي بارابور ار زيرو كيساوي لنا غير اوميغا د ار بارابور ار زيرو فيكتوري في، هادي كتساوي زيرو. علاش؟ لانها لي يعني فيكس، يعني متجهه ثابته فيها كتبدلش كتحركش. المهم بيغ اون موفمون دو ترانسلاسيون، دابا عندك شي واحد الموفمون ديال ترانسلاسيون يعني ديال الازاحه، فإن اوميغا ديال ار زيرو
R بارابور à R0 كتساوي متجهة نول. هادشي كيعني بلي أن إلا اشتقيت ديك الفيكتور بالنسبة R0 هو نفسه إلا اشتقيتها بالنسبة ل R. علاش؟ لأنه الترانسلاسيون مكيتبدلش المعنى، غير كتقوم بالإزاحة ديالو، مكيتبدلش، يعني تقريبا نفس المعنى. بوان كوانديسونت كوانسيدون بوان كوانسيدون يعني هي واحد النقطة فيكس في لو ريفيرونسيال ريلاتيف كنرمزو ليه ب R. دونك بما أنها فيكس إذا الفيتاس ديالها في الريلاتيف كتساوي زيرو. إذا الفيتاس دونطرينمون هي فيتاس أبسولو. علاش؟ لأنه قلنا بلي أنه فيتاس أبسولو كتساوي فيتاس ريلاتيف زائد فيتاس دونطرينمون. إذا كانت هذه كتساوي صفر فإن هذه كتساوي هذه، و فيتاس دونطرينمون كتساوي في ديال او بريم بالنسبة ل R0 لوريجين ديال الروبير ريلاتيف بالنسبة ل R0 الحركة ديالو، تزيد عليها فيتاس دو روتاسيون ديال R بارابور R0 فيكتوريال او بريم ام. او بريم هو لوريجين ديال فيكتور ديال لو روبير ريلاتيف. بوان كوانديسونت قلنا بلي هذه كتساوي صفر، إذا هذه كتساوي هذه، إذا دي دو او ام بارابور طون كتساوي في او بريم بارابور ار زيرو زائد اوميغا ار بارابور ار زيرو فيكتوريال او بريم دو ام. حالة جزئية عندك ترانسلاسيون. دابا عندك ترانسلاسيون فإن فيتاس أبسولو كتساوي فيتاس ريلاتيف زيد لها فيتاس ديال او بريم سور ار زيرو. علاش؟ لأن عندك ترانسلاسيون كنقولو بلي أن هادي كتساوي صفر، إذا كيبقى لي غير هادي صافي. روتاسيون يونيفورم autour de l'axe fixe. فيتاس دونطرينمون هي فيتاس هي اوميغا ديال ار بارابور ار زيرو فيكتوريال اش ام. اش هي الاسقاط ديال ام ديال ديك النقطة اللي كتدور على لاكس على لاكس فيكس اللي كتدور حولو، واخا يكون اكس ولا يري ولا زد اللي كان. المهم كدور كدير واحد الحركة ديال الدوران حول واحد لاكس، وهاد اش هي الاسقاط ديال ديك ام بالنسبة لداك لاكس. اذا ديك ام وعندك لاكس ها هو كدور حول ديالو، اش هي الاسقاط ديالها كتسقطها هنا، يعني من اش لام هي الشعاع ديال هاد الدائرة. H هي la projection de M sur l'axe de rotation. ملي شفنا لوا دو كومبوزيسيون بالنسبة للفيتاس، دابا نشوفو لوا دو كومبوزيسيون بالنسبة لاكسيليراسيون. إذا عندنا لاكسيليراسيون أبسولي كتساوي لاكسيليراسيون ريلاتيف زائد لاكسيليراسيون دونطرينمون زائد لاكسيليراسيون دو كوريوليس. بالنسبة لأبسولي فهي الاشتقاق ديال في أبسولي، ريلاتيف الاشتقاق ديال في ريلاتيف، اونطرينمون الاشتقاق ديال في اونطرينمون. وبالنسبة لكوريوليس فهي اللي زايدة هنا، يعني دابا دار الاشتقاق ديال هادي، ولقى في الاخير بلي كاينه واحد الحاجه شيطه هنا وسموها لاكسيليراسيون دو كوريوليس، فقط باش يمونطريو هاد العلاقه كامله. اما ما كاينش شي حاجه سميتها اكسيليراسيون دونطريمون ولا اكسيليراسيون دو كوريوليس، غير اشياء تخيليه. واخا عندك لاكسيليراسيون ريلاتيف هي الاكسيليراسيون ديال ام على ار هي دي دو في ار سور دي تي بارابور ا ار، دي دو في ار ريلاتيف. L'accélération d'entraînement et l'accélération de O' par rapport à R0 plus did oméga R par rapport à R0 dt vectoriel O' M plus gamma ديال R par rapport à R0 vectoriel gamma de R par rapport à R0
فيكتوريال و بريم ام. وبالنسبة لاكسيلاسيون دو كوريوليس هي جوج فوا غاما ديال ار بارابور ار زيرو فيكتوريال ديال في ار فيكتور غولاتيف فيتاس غولاتيف ديال ام. غومارك واحد الغومارك هنايا قالك بلي ان هاديك فيتاس دو روتاسيون ديال ار بارابور ار زيرو الا اشتقيتها بالنسبه ل ار زيرو هو نفسه الا اشتقيتها بالنسبه ل ار كيبدل فيها والو.